Le calcul de U1, je fais 3 U0 sur plus U0. Ça fait. Très simple. Voilà, voilà. Il y a 3 fois 1 sur 7. 21 plus 1 sur 7. Calculatrice. هادشي calculatrice. ما نوحد المقامات ما كاينش كهضره. Calculatrice. U2, شنو هي U2 La même chose, il y a 3 U1 sur 21 plus U1. Ça fait مشات. La question 2. Montrez que, montrons que pour tout n appartenant à n, UN est supérieur strictement à 0. voilà, UN supérieur strictement à 0, donc strictement positive. Type, les mêmes étapes de la récurrence. La récurrence. Pour n égale à 0. petit n égale à 0, on a U0 شحال تسوى Égale à 1 sur 7. 1 sur 7. Positive. Donc, U0 supérieur strictement à 0. Alors, la Ça fait bien. Voilà, alors, égale à 0. la relation est vraie pour petit n égale à 0. Soit n appartient à n. Yak? Soit petit n appartient à n. On suppose, on suppose que un supérieur strictement à 0. Montrons que un plus 1 supérieur strictement à 0. هنا بنسولكم ان un كبر من 0 واش ضروري نديروا لا ديفيرونس un plus 1 moins 0 علاش حيت un plus 1 حنا نكتبوها كاع un plus 1 moins 0 هي un plus 1 اللي هي اش هي 3 un sur 21 plus un ردتوا البال دونك بنعاود نأطر un plus 1 دونك ما كاينش لاش نحسب لا ديفيرونس في هاد لا سيتوياسيون احسن حاجه يعطيك ديال 0. احسن حاجه يعطيك ديال 0 ثاني تنأطر البسط بوحدو وعطي اون اوتر ديفيرونس عندنا بارابور لي سويت اللي كنا تنخدموا شويه هذا هنا عندنا اون فراكسيون اون بين نكتبوا اون un plus 1 égale قلنا 3 un sur 21 plus un بحال في الاكزرسيس ما ماشي حاجه اللي بحال الاكزرسيس الله يعطيك الصحه هنا قلنا غادي خصني نأطر البسط والمقام دائما فاش تكون عندي اون فراكسيون سويت فيها كسر تنأطر البسط بوحدو وتنعاود نأطر المقام بوحدو تنشوف هذا واش بوزيتيف او لا نيجاتيف تنشوف هذا واش بوزيتيف او لا نيجاتيف صافي مزيان باينه شتا هنا وباش غادي نأطرو on a supposé que صافي مزيان on a supposé que اش لي سوبوزينا on a supposé que h UN n supérieur strictement à 0 واش كنمونطرو تنحيدوها ولا تنخليوها لا تنخليوها كلشي يبقى كلشي هو هذاك صافي غير قلت لكم الا هاد لا ديفيرونس الا كان 0 ما تنديروهاش الا كان نومبر تنديروا لا ديفيرونس وتنبقاو خدامين حتى الاخر تنأطروا وتنعاودوا بحال هاد الخدمه غير عافاكم كما قلت لكم الا عندي بسط ومقام هاد لا سوبوزيسيون هادشي اللي اون سوبوزي نخدم به جوج المرات تنأطر به البسط المره الاولى وتنأطر به المقام المره الثانيه شوف معايا بدر ان كبر من 0 امبليك بغينا نأطروا 3 3 كي بتكون بوزيتيف ولا نيجاتيف ان بوزيتيف ها هو انا اطرت البسط كي داير البسط بوزيتيف ولا نيجاتيف بوزيتيف ها هو غنشوفوا المقام عاوتاني ان كبر من 0 تنعاود جوج المرات ان كبر من 0 امبليك خصنا نزيدوا 21 بغينا نزيدوا 21 ياك بغينا نزيدوا 21 دونك الثانيه خصنا نزيدوا 21 امبليك 21 بلس ان كبر من اش 21 كبر من 0 الله يعطيك الصحه دونك 21 بلس ان كبر من 0 اش لقينا البسط توا كي داير هو زعما المقام تا هو المقام توا موجب الله يعطيك الصحه دونك ان بلس ان كي دايره بوزيتيف كرواسون بوزيتيف بوزيتيف دو ان بلس ان كي دايره بوزيتيف جاوبنا ولا ما جاوبناش d'après le principe de récurrence le principe de récurrence pour tout n appartenant à n, un est supérieur strictement à 0. Ça fait bien?